الصراحة اول حاجة ماتش داز زوين. كنبغي نهنئ البنات ديالنا على الروح القتاليه. كنبغي نهنئ فريق سبورتينغ البيضاوي اللي كان اليوم top. كنتمنى الصراحة لكاع الفرق المغربية الله يسهل عليهم، وبحال هاد الماتشات مزيانين باش يبينوا المغرب علاش قاد. وبطبيعة الحال كره القدم النسوية المغربية غاده وكتطور، وهذا الشيء اللي كنتمنى. وكنتمنى لاي بنت صراحة تحترف، حتى الصراحة يستاهلوا. الصراحة ما غاديش نقدر نقول لكم واش كاين فرق، حيتاش يلاه بديت معاهم. وبطبيعة الحال راه كنقول لك انايا كره القدم المغربية ما عمرها غنطيحوا بها، حيت déjà 3 سنين الاخيرة كانت شي حاجة اللي زوينة بزاف، نتوما عارفينها. وكنبغي الصراحة راه كنعاود نقولها ونعاودها، كنبغي نهنئ كاع الفرق المغربية الصراحه، حيت يستاهلوا يستاهلوا يستاهلوا. وكنبغي نقول الله يسهل على كاع الفرق المغربيه، وهذا ما كان. شكرا عليك، شكرا. الله يكبر بك.